من حلق السبع حق خذيت الرجل بس بالمواقف يعلى صيته. شنفعك بس ذكر؟ البنية تحتاج رجل يعشقها ويطببها بيته. الله. الحلقة الذهب ما تقيم لها رجال، اللي يجي ياخذ مرة يجيب لها نيته. وانا حبيتها. وخفت الله بيها. وخفت الله بيها، واكثر منها الهرجف عليها حكاية ضيف وحكاية عقال عندنا البت حمولة نشتريها. الله. قلت لهم هل اللي يعشق لبت ناس؟ قالوا ياخذ اهله ويعتنيها. وخذت وين العقال الما مدنق. ما مدنق. ينطونه هلا، يرفضوننا. ندق. ندق الزلمة على اللي يحبها، يعارض شي يطق وياخذ راتته ويفوز بيها. وخذتها، ومن خذتها الله الاحساس. احس بس هي يمي وخلصوا الناس. وهذا قليبي نط وصعد للراس، ومن راسي يريد يشب عليها. الله الله. مريتك حيل اصيلة. ونعم. وبنت حمولة، بغياب شيخ وبنأدب رجوله. احبها ومن غازلها خجولة، بعبها تركض عليها واحتويها.